حسن انا هصور. اتفضل يا بيه. انا احمد عزت، المفروض ان انا اللي بعمل دوكيومنتيشن عن الايفنت. يعني بنشتغل يوم 13/8. 13/8 كانت اول بروفا لنغم في فيصل في استوديو عزت، بس انا مش فاكر بقى صحيت متاخر ولا ايه كده. المهم ان انا ما رحتش وقلت عادي يعني البروفات هتتكرر، لسه عندنا شهر بروفات. فنازل من بيتنا يوم 14/8 الساعه 3 العصر كده عشان انزل اروح الاستوديو اصور نغم وكده. لقيت دبابات بقى في الشارع ومراسلين صحفيين وحاجات غريبه. فهمت النهارده ان هو يوم 14/8 كان فض اعتصام رابعه والنهضه، ومن ساعتها وحصل حظر ومبقناش عارفين نروح ولا عارفين نيجي ومش عارفين نعمل اي حاجه احنا كان عندنا مشكله كبيره ان في حظر، في مشاكل بتحصل في بدايه 30 يونيو. احنا اوريدي الايفنت بيشتغل عباره عن ان احنا بندي فتره بروفات شهرين، وفي اخر الشهرين دول بنعرض في القاهره وبنعرض في اسكندريه. فالفتره دي كلها جايه بعد 30 يونيو. يعني احنا ابتدينا اول 8، فكان عز معمعه الحظر والدنيا البايظه، فالظروف كلها كانت ضد ان الايفنت يطلع، لدرجه ان احنا في لحظه من اللحظات كنا بنتكلم مع الناس كلها هل تحبوا ان احنا ناجل الايفنت ولا نخليه. فكل الناس كانوا بيقولوا خليه، لازم نعمله، لازم نطلعه، لان هم شايفين ان في جوع للفن، ولازم وهم شخصيا عندهم جوع ان هم يشتغلوا وان هم يعرضوا. فصمموا وفضلوا ماشيين ورا الحاجه، حتى لو كان عدد الايام بروفات قليله برضه اصروا ان هم يشتغلوا. والتيم كمان بتاع التكنيشنز وكل التيم اللي ورا العروض الفنيه كانوا مصممين، قالوا لا لازم العروض تطلع ولازم تطلع في ميعادها زي ما قلنا. واشتغلنا وفعلا اشتغلنا في فتره قليله جدا على العروض كلها اللي طلعت وبس. فالناس كلها قعدت بقى تاخد وقت، فهنعمل الايفنت في ميعاده ولا لا، البروفات متاخره ومش عارف ايه. الناس كلها استقرت ان هي تعمل الايفنت في ميعاده، وفعلا بدانا العروض بعد ما الحظر طبعا خلص. من الساعه 7 بدا ان هو يبقى الساعه 12 قدرنا ان احنا الناس تشتغل على بروفاتها وكده. كان اول يوم تصوير بروفا كان يوم 5 سبتمبر، وكانت بروفة نغم، ورحت عادي خلاص واشتغلنا. بس كان الوقت طبعا ضيق جدا. أنا بعمل عرض اسمه اوت اوف سينك، بيتكلم عن الاختلاف وتقبل الآخرين للشكل المختلف أو لأي حاجة مختلفة، الاختلاف عامة يعني. بس وشغالين أنا ومحمد تايجر. في واحدة عملناها وانت خلصتها ونزلت وانا كنت بنزل لسه. قشطة حلوة. انت خلصت ونزلت. نزلت معاك؟ ايوه انا قلت لك عشان انا عملت كده اصلا، بدات الصوت من الارض. انا عملت كده ما طلعش، اشتغلت تحت. اوكي. بعد كده فلما قلت لك الصوت ده عشان انا انزل تحت معاكي تمكنوني. طبعا انا السنة دي المهرجان بالنسبة لي مختلف تماما، عشان بخرج عرض وبرقص فيه مع فرد واحد، وبشتغل او وبعرض في عرض تاني مع 14 راقص وراقصة. طبعا يعني الفكرة بالنسبة لي غريبة جدا. طول الوقت ببقى في البروفا هنا بحس ان انا هناك، وهناك بحس ان انا هنا، مع اختلاف العدد يعني.
فيزيكلي صعب، ومن الاول يوم لحد الاخر وانا بقول لهم انا عايز اشوف اجسامكم هي اللي بتعيط من التعب. يعني فكرة الكرو الكبير أو الناس الكتير بيبقى فيها طاقة أكبر والروح بتبقى أحلى عشان بنلعب في النص وبنهزر ويبقى وتلاقي في 2 على جنب بيعملوا حاجة وبعدين دول يروحوا مش عارفة يعملوا إيه، يعني في لعب أكتر والتركيز أقل طبعا، وحازم بيشد شعره طبعا مننا. الفترة اللي فاتت كنت شغال في عرضين، المفروض ان كانت المواعيد ما بينهم متظبطة. كان في عرض بروفاتو من 4 ل 8، والعرض التاني من 8 ل 12. حازم شوية عشان العرض بتاعه فيزيكال وفي كاونت طول الوقت وفي حركات كبيرة وما إلى ذلك، فالموضوع جسديا مرهق. فكان الموضوع صعب يعني ماديا وجسديا واقتصاديا وكل حاجه في الدنيا، ولازم تبقى شغال مع جروب ومسنك مع اللي حواليك ومش عارف ايه، وبتركز في كذا اليمنت في كذا وقت، فده بيتعب الدماغ جدا. عن ميراد شويه الموضوع اسهل لان الشغل مش معتمد على الجروب كله في نفس الوقت، فبتلاقي وقت تستريح فيه وتاخد نفسك وحاجه كده. العرض احنا ما اشتغلناش عليه كتير، احنا مش بنعتبره عرض اساسا، احنا بنعتبره فيز 1 في مرحله ممكن تمتد لمده سنه بنشتغل بيها على حاجات معينه. ماشي بس يبقى مؤدب. يس. يعني مع ميراد الموضوع بيبقى ساعات كوميدي شويه، او بيبقى ليه علاقه بمواقف حقيقيه جدا، فساعات بتبقى مش كوميديه بمعنى كوميديه، بس بيبقى فيها اللي هو نوع من الكوميدي بس بشكل معين. مع رأفت بقى الموضوع مختلف تماما، لان انا بيبقى في زي فتره كده انه ازاي هنقل ما بين المود بتاع البروفا دي والمود بتاع البروفا دي. ساعات بشتغل في يوم واحد البروفتين ورا بعض. رأفت الدنيا مختلفه تماما، وبرضه بيشتغل على علاقات وكده، بس هو اكتر بيشتغل على علاقه الشخص بنفسه، او هو في المرايه، والشخص اللي في المرايه ده ازاي بيتعامل معاه، او هو مين. مفيش حاجه متثبته، انا مش فاهم حاجه خلاص، وفاضل كام يوم وهنعرض، فانا مش عارف انا بصور ايه ولا ايه اللي هيطلع في الفيلم، ولا الفيلم هيطلع شكله عامل ازاي، ولا الناس دي اصلا العروض تطلع شكلها عامل ازاي. طول الوقت بروح اشتغل على ارتجالات وعلاقات انسانيه ما بينهم وما بين بعض. فكان الموضوع انا ما كنتش فاهم اي حاجه في فتره البروفات دي، ولا عارف حتى ارسى على شكل العروض ولا شكل الفيلم ولا الكلام ده كله. انا بصور انترفيو في البيت. ايوه
لا مشي راح لمامته في دار السلام يسلم عليها عشان هو مش عايش معاها. مامته وباباه، هنقعد احكي لك قصه حياه شيكا. هو مامته وباباه عايشين في دار السلام، هو راح فقلت لشيكا شيكا انت لازم تيجي ترقص العرض، مفيش حد تاني موجود علشان يرقص الرقصه دي، والعرض بعد 3 ايام لو سمحت، عندنا يومين تيجي تحفظ الحركات ونعرضه. قال لي بس داليا ده مش هنلحق ومش هنلحق وما اعرفش ايه. وقلت له بص، ولو انت مش مبسوط بالرقصه ومش حاسسها لك مطلق الحريه انك ما تعملهاش، بس تعالى جرب الاول. ما انت لو كنت صبرت عليا كنت هقول لك ان انا في بروفات ما عرفتش اروحها عشان خاطر هم كانوا بيشتغلوا في اماكن بعيده عني وبيشتغلوا اثناء الحظر. والحظر في الاول طبعا انتوا عارفين كان شادد جدا وما كنتش عارف انزل اروح لهم يعني. البروفات دي كانت بروفه رأفت بيومي وابراهيم. المهم بعديها لقيت عزت بيكلمني بيقول لي احنا هنعمل ميتنج في الاوبرا، بنتكلم فيه على ان احنا خلاص داخلين المسرح بكره وهنعرف مواعيد المسرح والناس وصلت لايه والكلام ده، ما تيجي تصور. قلت له يا ريت. شوف رافض فين ومعاه ايه. عايزه بس ادخل على النت هناك. احنا عندنا يوم 17 18 19 22 23 اي ايام عزت يعني ماشي يومين بعيدة يعني بص ابعت لنا ايميل بالحاجات دي. هبعت لكم ايميل بالحاجات دي. 26 لحد 1 اكتوبر دي ايام عروض في القاهره، وعندنا 8 و9 في اسكندريه هنسافر قبلها بيومين. في ناس هتسافر قبلها بيومين وفي ناس هتسافر قبلها بيومين. احنا عندنا 8 و9 في اسكندريه. سوري، الناس اللي هتعرض يوم 6 يوم 9 هتسافر يوم 6. الناس اللي هتعرض يوم 9 8 هتسافر يوم 6. بعد الميتنج بقى كنا خلاص احنا داخلين بكره المسرح والمفروض ان الناس تبدا تشتغل في الاضاءه والناس تبدا تشتغل في الدعايه وخلاص بقى الموضوع بيتنفس خلاص عشان خاطر نعمل الايفنت يعني. إذا ما قدرتش اليوم اللي كنا هنجيبه وكان بيتكلم في الإضاءة. لا كان بيتكلم في الطيران. لا زي ما أنت شايف إحنا شغالين على الجدول مظبوط. النهارده يوم نغم. بنجرب معاه كل حاجات في العرض. المفروض إن أنا بصمم لها الإضاءة. بس برضك بنجرب. لا أنا بتفرج على بروفات معاها وأنا اللي بصمم. انا ما بتجيبليش بلان، انا اللي بعمل البلان بتاعي. وهي واحده من العارضين انا بعمل لها اضاءه، لكن في ناس كتير قوي جايه باضاءتها ببلاناتها. بس واحنا في يومها ركبنا لها حاجاتها وعملنا كيوهات ونجرب حاجات تاني ويعني الشغل شغال يعني. بالنسبة لي الموضوع صعب جدا لأن أنا بحاول، أنا اللي كاتب الموضوع، أنا اللي شايف الموضوع كله من بره، وأنا اللي مصمم الكوريوغرافي كلها. فده اوريدي صعب إن أنا أوصل ده كله ل 14 شخص. ببعت لهم فيديوهات
برقص عامة، لأن في منهم ناس أول مرة ترقص زي شريف الدالي. أنا حازم صديق قبل ما يبقى أي حاجة، واتقابلنا كتير في حفلات وكان بيشوفني برقص. قال لي في مرة شريف أنا عندي عرض وعاوزك ترقص معايا. قلت له يا سلام، يعني ده أنت حبيبي. بس قلت له أنا أول مرة أطلع على الستيج كراقص يعني ومش عارف هعمل إيه. قال لي لا هنجرب وما تقلقش. هو دايما في عندنا ناس جديده، لان في ناس من ميزه رأس المعاصر ان هو مفتوح، ممكن يستقبل ناس كتير طالما في فكر، طالما في واحد بيقود الفكره وبيعرف يوصل اللي هو عايزه. ممكن يكون محتاج جسد ما يعرفش يعني رأس، والجسد ده هو مستغله في نقطه معينه هو عايز يقولها. والله انا كان عندي صعوبه كبيره قوي، لحد دلوقتي عندي صعوبه يا احمد. ان انا ما بعرفش احفظ كويس. الناس بقى ايه صغننه وبترقص من زمان وانا كبير وما برقصش خالص. يعني حاولت اكون كويس وقرصت على نفسي شويه، وبقيت اصور كل حاجه على الموبايل بتاعي واخدها معايا البيت اقعد اراجع عليها. انا كمان مش بس بنظم في الجزء التنظيمي بتاع ليله رأس معاصر او صاحب الفكره او الكلام اللي بقدم ليله رأس معاصر، انا كمان برقص. مش سهل يعني، بس الهدف الرئيسي من اللي بيحصل ده كله ان الناس اللي بترقص وحابه رأس معاصر ترقص. يعني السنتين اللي فاتوا ما كنتش بشارك بقى في اي عروض، كنت بشارك بشكل تنظيمي بس. انا بعمل ده كله علشان هدف شخصي في الاساس، بس هو هدف عام ان كل اللي حابب يرقص يرقص، وانا حابب ارقص فعايز ارقص. هو ده المكتبة، هي دي المكتبة. هي بقرة بلعب بيها بس. هو العرض اسمه سيركت، وفكرة الدوائر سيركت بالانجليزي ومدار بالعربي يعني. فكرة سيركت بالانجليزي بتدي معنى تاني برضو، ان السيركت زي دايرة الكهرباء، سلك مع سلك، فممكن ايه وفكره ان الدايره بتولد طاقه ومش عارفه ايه. فانا لعبت على فكره ان في حركات معينه بيعملها كأن النور اللي فجأة بيطلع مع حركه، كأنه هو اللي بيخلق النور ده التأثير اللي انا كنت عايزاه. فهو الصراحه الاضاءه كانت بسيطه جدا. هو اصلا ما بيتحركش اكتر من ما بيطلعش بره مساحه 2 متر في 2 متر. لما دخلنا المسرح في حاجات كتيرة قوي بدأت ان هي تظهر لي يعني، لان انا شفت اللي الناس كانت بتعمله، الارتجالات اللي الناس كانت بتعملها في البروفات وهم خلاص بيعملوها دلوقتي بروفا جنرال قبل العرض. فبدأت ألنك حاجات كتير جدا انا ما كنتش فاهمها في البروفات. يعني انا كنت دايما في البروفات ابقى قاعد ساكت وبصور بس حاجات بسيطة من الارتجالات دي، لان انا تايه، انا مش عارف الارتجالات دي ايه اللي هيتثبت منها وايه اللي مش هيتثبت ومش عارف ايه. بعد ما شفتهم اون ستيج وهم بيحضروا خلاص ان هم هيعملوا العرض، لقيتهم مثبتين حاجات كتيره جدا من الارتجالات اللي انا اوريدي مصورها. فساعتها بدات افهم هم كانوا بيشتغلوا ازاي، وبدات افهمهم اصلا، وبدانا نبقى اصحاب من ساعتها. ان انا كنتش فاهم الناس دي بتعمل ايه، انا فاهم الناس دي طول الوقت قاعده بتعمل في كلام انا مش عارف هو يطلع شكله عامل ازاي، ولا عارف فيلم هيطلع شكله عامل ازاي. لما بدات اطمن على الفيلم وعلى شكل العروض حسيت كده براحه يعني. يعني هي من اول ما تدي تمام، بس لانه ما تحضرلهاش ما بقاش لها معنى. التحضير مش باينه. جينا بعد كده اشتغلنا اسبوع على ارتجالات، نشوف
الدنيا كانت مفتوحه بالنسبه لهم شويه. انا في عندي موضوع كنا عايزين نشتغل اللي هو الايموشنال ابيوز والمانيبيوليشن وكده، بس سبت لهم الموضوع مفتوح شويه زياده، وهم لوحدهم راحوا على الناحيه دي واشتغلوا على الناحيه دي فحسيت ان انا كانت التجميع دي يعني احسن حاجه حصلت في الموضوع. الموضوع طلع في وقت قليل جدا، يعني عملنا بروفات اسبوعين تقريبا بس. اشتغلنا على فكره ان احنا كنا كل واحد من ال10 راقصين او ال10 برفورمرز اللي في العرض كان ميراد بتحاول تخرجه بره الكومفورت زونز بتاعته، بتحاول تخليه يعمل حاجه مختلفه عن كل الحاجات اللي عملها قبل كده وعن الحاجات اللي هو بيرتاح وهو بيعملها. فده اللي حصل معايا وده اللي حصل مع معظم الناس اللي كانوا شغالين في العرض. الماتيريال خارجه من ميتينجز وعلاقات ناس ببعض، وازاي البرفورمرز دول ساعات حاجات حتى بيشتغلوا عليها في السولوز بتبقى ليها علاقه بشخصيتهم او ليها علاقه بالبرفورمرز نفسهم. ماشي، بس يبقى مقابله. يس، ولو مش مقابله برضه قرار. حد عايز يقول حاجه منى حضرتك في الاول كيب الدار، يا اما خليكي كلير انك مش عايزه تقولي لما انت عملتي حاجه في النص كده اللي هو ممكن يبقى ميراد كانت بتشتغل بطريقه غريبه جدا في بروفاتها، ان هي طول الوقت مستنيه من البرفورمرز اللي معاها ان هم يعملوا ارتجالات ما بينهم وما بين بعضيهم، بس هي بتقعد تتكلم معاهم في حاجات او بتقعد طريقه تعاملها معاهم خلتني مش فاهم البني ادمه دي على الله ولا واعيه اللي هي بتعمله يعني. ما هو انا معروفه بان انا بتاعت من تحت لتحت، يعني احنا فعلا بنشتغل من تحت لتحت يعني ومتهيألي مش كتير بيشتغلوا بده في العموم لان هو سكته طويله وغلسه وخطر، بس هو ريسك وعاده الناس اللي بتشتغل معايا حابه انها تاخد الريسك ده معايا، هم عارفين ان هم هيسلموني نفسهم حتى نفسيا مش هبوظ حاجه. We see what happens. We got Ramad and we do. هنا يعني بس وكانت الفكره من هذه التجميعه المفترضه زي ما في 2013 قررنا ان احنا نزود الاختلاف ما بين 2013 و2012 ان احنا عايزين نوصل لجمهور مختلف، فابتدينا نشتغل على حملة دعاية مختلفة، مش بس بنوصل عن طريق الفيسبوك والتويتر والحاجات دي كلها للناس اللي يعرفوا الرقص المعاصر، ابتدينا كمان نوصل للتلفزيونات، للبرامج، للمجلات، للجرايد، الحاجات الناس كل العادية بتشوفها وما تعرفش ان في حاجة اسمها رقص معاصر، فوصلنا لهم، وصلنا للحاجات دي وعملنا دعاية في كل الحاجات دي، وكان في اقبال غريب يعني من كل قنوات، يعني كان عندنا قنوات احنا ما كناش متخيلين ان هم يجوا، في قنوات كلمتنا التلفزيون المصري اللي هو الحكومي العادي مش القنوات الفضائيه. الحدث ده ما كانش
كانش هيحصل النهارده او الايام اللي جايه او الايام اللي فاتت الا بسبب الفنانين وكل الفريق العمل اللي كان شغال في الحدث ده، ان هم صمموا ان هم يعملوا الحدث ده الايام دي، وبسبب حبهم وشغفهم ناحيه الفن دوت هو السبب الرئيسي ان احنا بنعمل الليله دي النهارده. وشكر خاص جدا للجنه التحكيم اللي ساعدتنا في اختيار العروض اللي انتوا هتشوفوها النهارده، وهم ريم حجاب من مصر، داليا نعوس من لبنان، ولوسيان أرينو من فرنسا.
القاهرة ده كان بالنسبة لي أكتر يوم مرعب وحلو من حتة تانية، لأن أول مرة في حياتي أبقى مش معاهم على المسرح، مش بعرض معاهم على المسرح. فأنا اكتشفت إن أنا مش قادرة أقعد أتفرج في وسط جمهور، وفي نفس الوقت أنا قاعدة في كواليس، نفس الكواليس اللي أنا عادة بخش منها مستنية الكيو بتاعي. بعدين اكتشفت إن أنا ما عنديش كيو، بعدين ابتديت أنهار، وفي نفس الوقت العيال حاسين إن أنا منهارة وهم على المسرح وبيحاولوا يقولوا لي انت معانا، يعني انت فكانوا ناس كتير قالوا ان هم اخدوا مني حاجات من تفاصيل انا، حاجات وحطوها اول يوم من غير ما يحسوا، او في ناس كانت حاسه ما اعرفش يعني، بس هم عملوا. فانا بالنسبه لي ده كان يعني كده يعني هو ميرسي يا جماعه كبرفورمر لبرفورمر، شكرا لانهم واضح ما ينفعش ننكر في الموضوع، فلو وصلنا لده تمام جدا مصلحه يشرفني. حاجه تانية. Does anybody need any translation? خلصنا وعرضنا في القاهرة والدنيا تمام، وقلت خلاص أنا عندي بتاع 4 أيام أجازة والدنيا ومش عارف ايه. لقيت لك عزت بيكلمني بيقول لي عايزين نمنتج العروض ومش نمنتج العروض نفسها. فاشتغلت في ال4 أيام دول، وبعدين المفروض إن احنا هنسافر اسكندرية، هنقعد هناك 3 أيام، هنعرض منهم هناك يومين. سافرنا على اسكندرية يوم 6 أكتوبر، يوم احتفالات 6 أكتوبر والإخوان ومش عارف ايه. طبعا معرفناش ننزل طول النهار. كان الموضوع مختلف عن القاهرة عشان خاطر كان في ضجة كبيرة قوي في القاهرة حصل بسبب الدعاية وبسبب مش عارف ايه والكلام ده كله. فكانت اسكندرية اصلا فيها ناس كتير جدا عارفة ان احنا جايين ومستنيين ان احنا نيجي، فده كان حاجة جميلة جدا احنا نشتغل عليها يعني. كنت قاعدة وانا قاعدة بتفرج على عرض في اسكندرية، كنت قلقانة من حاجة، القطط اللي بتعدي دي، عشان في العرض بتاع رأفت البيومي قطة طلعت على المسرح وبعدين طلعت تجري، وبعدين عرفت ان بيقولوا ان ليها عيال كمان. الهيبة اللي كانت موجودة قبل العروض بتاعت القاهرة كسرت هناك، وبقى الموضوع بشكل having fun واحنا شغالين يعني. طول الوقت كنا بننبسط حتى واحنا شغالين. انت صورتنا واحنا بنحيي الشمس والله بجد؟ انا صورتكم في كل حاجة. واو، عايزين نشوف الفيلم ده. تاني يوم دخلنا المسرح لقيت ميريت قاعده برضو بتشتغل على الناس، نفس اللي هي كانت بتعمله تقريبا في القاهره قعدت تعمله بس في اسكندريه يعني.
العرض يبقى شكله متقفل ده مش معناه ان العرض بالنسبه لنا احنا اتقفل. الايموشنال ابيوز والمانيبيوليشن الموضوع محتاجين نقتله بحثا علشان نعرف نوصل. انا بالنسبه لي فخوره بيهم، بس ليا انا الموضوع مش مرضي، لان انا عارفه ان انا ما كانش في وقت ان انا اعمق في الفكره، فبالتالي انا ما عمقتش في الفكره، فده بالنسبه لي بديهيات شغل اسبوع. فانا كمخرج لسه فخوره بيهم، ده موضوع تاني، بس لا مش هو ده لسه محتاجه اقعد افعص في الموضوع كده شويه واشوف الكلام.